السلام عليكم. راح نشرح الكف اللي هي نزل الدكتور علاء في طب المجتمع. خاصة الكف وين بالتشيلدرن اللي جاي يحكي عليها هنا هي الكف بالتشيلدرن اللي بيها اكيوت، بيها كرونيك، بيها الكوسز مالت بيها فايرال، بيها بكتيريال انفكشن، بيها لا غير كونديشن اللي هي كرونيك ريسبيراتوري كونديشن. زين. اول ما بادي هو هنا بادي بكيس سيناريو اللي يقول لك انه هي mother will present to her family physician explain that her 6-year-old son يعني ابنها عمره 6 سنوات جايبته من جايبته للفاميلي فيزيشن. اوكي اللي هو طبيب الاسره. خوش. ايش عنده فيبر، راني نوز، كوف. اوكي صار ايش قد صار اسبوعين، لكن هسه شبيه صار زين بتر after few days. لكن من الاكزامينيشن شفنا عنده فيبر هي 39 سيريزي، شفنا ريسبيراتوري 32 يعني تكبنيه اللي هو النورمال هو من 12 لحد 20. اوكي او من 12 لحد 16 بس الاحسن انه اكثر شيء نقول من 12 لحد 20. تمام. بالتشست اكزامينيشن انتبهوا هنا decrease بالاير انتري وديفيوز شنو رونكاف. تمام. فدكو منطقه او فد الرئه يصير بها ديكريز بالاير انتري وهاي عباره عن ريد فلاج ترى. اوكي يعني فد ساين. اوكي يعني نقول مو زينه. تمام. فيقول لك شنو النكست ستيب. طبعا من نخلص هاي المحاضره ان شاء الله راح نرجع عليها ونقول شنو النكست ستيب. وهذا طبعا هذا الكيس جابه نفسه. اوكي ما عدا هنا كتب 4 اسابيع، كتب 4 اسابيع وين بالفاينل جابه لنا. اوكي زين. defining المن للكاف بالتشيلدرن. الكاف عباره عن شنو؟ عباره عن complex physiological reflex. تمام. consist من violent expiration يعني expiration عنيف. اوكي to release شنو؟ to release secretion foreign matter or foreign body and overcome bronchospasm اللي هي خاصه تصير وين؟ بالازمه. تمام. و relief disease of the airway and protect من respiratory system. زين. اوكي عرفنا انه هي الكاف شنو هو؟ عباره عن ريفلكس. اوكي physiological reflex اللي يتكون من الفايلنت اكسبيريشن على مود شنو؟ على مود تطلع السكريشنز الميوكس مثلا الفورين بودي او الفورين ماتر او ممكن عنده برونكوسبازم اللي هي مثلا بالاسمه. تمام. يسوي هم يصير عنده كاف على مود يتغلب عليه من؟ يتغلب على البرونكوسبازم اللي عنده. تمام. زين. يقول لك الكاف هي من الموست common presenting symptom اوكي to primary care setting. من البرايمري كير سيتنج هي الموست كومن. تمام. ممكن تجي هاي عليها شنو؟ يعني MCQ. تمام. هي من الموست كومن بريزنتنج سيمبتوم يعني اكثر عرض يجي انمن للبرايمري كير سيتنج هو شنو؟ هو الكاف. تمام. البيرسيستنت كاف شو يقول لك هي one of the most common reasons for child to be referred to the family physician or pediatric. تمام. يعني انه البيرسيستنت كاف يعني هاي القحه اللي تطول اللي مستمره. تمام. هي من الموست كومن ريزونز. اوكي من يعني الشغلات اللي المشهوره انه نحول الطفل من البرايمري كير اما للفاميلي فيزيشن او للبيدياتريك. اوكي اللي هو طبيب الاطفال. زين. طبعا نورمال تشايلد اوكي كم مره يقح باليوم؟ 11 مره، وهذا راح تزداد وين؟ تزداد الفريكونسي والسيفيريتي امتى؟ بالوينتر خلال الشتاء، وكذلك بالابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. تمام. زين. الكاف ممكن ياثر على يعني امباكت تشايلد اكتيفيتي ليفل على الابيليتي مالته. تمام. السليب والبلاي وادين سكول. اوكي يعني يقول لك انه شنو الكاف ممكن ياثر على الاكتيفيتي مال الطفل، على القدره مالته بالنوم، يمكن يضايقه، يمكن اصلا ما يخليه ينام اذا كانت كل سيفير. ممكن ياثر على السكول مالته على الدراسه. اوكي ويعتبر شنو؟ يعتبر سورس اوف بارنتال انكزايتي. اوكي يعني مصدر اما لقلق الابوين. تمام. زين. الكاف بالتشيلدرن هو يختلف عن الكاف بالادلت بالديوريشن، بالريبريزنتيشن، بالايتيولوجي وكذلك بالمانجمنت. تمام. هسه نشوف شلون. طبعا اكو كلاسيفيكيشن من للكاف. يقول لك اكو اكيوت، اكو سب اكيوت، اكو كرونيك.
الاكيوت اللي تكون اقل من اسبوعين، السب اكيوت اللي من اسبوعين لحد 4 اسابيع، الكرونيك اللي هي الاكثر من 4 اسابيع، اكثر من 4 اسابيع، اقل من اسبوعين هاي تعتبر اكيوت، من 2 الى 4 اسابيع هاي تعتبر سب اكيوت، من تكون اكثر من 4 اسابيع اوكي هاي هنا راح نعتبرها شنو؟ نعتبرها كرونيك. تمام، كرونيك. زين، اول ما يجي الطفل راح تاخذ عنده history, age of onset, duration, severity, time course، شلون بدأت شلون خفت، اوكي زادت لو قلت، اوكي، وال relieving factor او اللي يسمونه alleviating factor او triggering factor، يعني الشغلات او العوامل اللي تزيد الكف والعوامل اللي تقلل الكف عنده، اوكي، والكواليتي اوف كف، يعني نوع الكف مالته بيها باركينج اللي هو مثل نباح، اوكي، بيها ويزنج اللي يصير مثلا بالازمه، بيها هونكينج البوق، اوكي، وهسه راح ناخذها وحده وحده. زين، كذلك exposure to the smoking مثلا، يعني اللي حول البيت اللي البيت يعني اللي ساكنين بالبيت وياه يدخنون لو لا، فهو exposure للسموكينج او لا. تمام، الديورنال variability اللي هو يزداد بالليل لو الصبح لو يقل. تمام، هاي السيمبتومز مالته اللي هي associated cold symptoms غالبا تكون يعني السيمبتومز مال انفلونزا. تمام، مال انفلونزا relation to او with meals، مثلا من ياكل يقل لو يزداد. تمام، الوت لو دراي جافه لو بها بلغم، اوكي، السبيوتم شنو لونه، اوكي، ايش قد كميته، اكو هيموبتسيس اكو دم جاي يطلع، واذا جاء اكو يطلع دم هواي لو شويه. تمام، زين، شوف همين ويز، ديزنيا، فيبر مثلا، فيلر تو gain weight، upper airway symptoms مثل rhinitis، air infection، glow air اللي هو ما يتجمع بالاذن الوسطى اللي هو هذا هنا موجود. زين، history of choking، اوكي، فشي مثلا ساد المجرى التنفسي، مثلا فد انه هو غاص يعني بفورن بودي، مثلا الحبه مال الرمان اللي هي كومن عندك حبه رمان، انه هو تسوي لي اوبستراكشن، وانا هم تعتبر شنو كالكلاين، فبالتالي راح اسوي شنو؟ راح اسوي الانفلاميشن قوي بيها. تمام، زين، كونتاكت وذ تي بي او اتش اي في انفكشن. تمام، possible allergy، عنده allergy مثلا عنده هيستوري فاميلي هيستوري مال ازمه مال الرجي، اوكي، اميونو سيشن ستاتس، اوكي، immunization يعني ماخذ لقاحات مثل دي تي اي بي، اوكي، اللي هو اللقاح الثلاثي يسمونه دي تي اي بي اللي هو diphtheria, tetanus and pertussis. تمام، مستجاب للثيرابي، غالبا الام اللي قبل ما تجيب الكلى للمستشفى او قبل ما تجيبه للبرايمري هيلث سنتر، اوكي، منطيته علاجات. تمام، منطيته علاجات قبل، فهو مستجاب لعلاجات هذني لو لا. تمام، اكو choking, coughing on swallowing، اوكي، من ياكل يغص لو يقح. تمام، whether cough disappear when sleeping لو ما تخليه ينام اصلا. تمام، زين، بالاكزامينيشن شايدك تشوف بالاكزامينيشن تفحص الاير، النوز والثروت، اوكي، على مود تشوف اكو انفكشن اكو انفلاميشن. تمام، شوف النوز اذا اكو نيزل بولبس اللي هي تصير وين بالسيستيك فايبروسس، اوكي، السيستيك فايبروسس، وهاي شيء كمان بالسيستيك فايبروسس انه تكون نيزل بولبس. تمام، شوف الديفورميتي chest deformity. تمام، auscultate chest اذا حتى تشوف اذا اكو نيمونيا consolidation، اذا تشوف اكو decrease بالاير انتري مثل الكيس اللي خذناه بالبدايه، اوكي، وكذلك تسوي cardiac examination. زين، شوف الاتوبي، اوكي، يعني اذا اكو حساسيه عنده من مواد معينه، اوكي، من مثلا حبوب اللقاح، اوكي، identify failure to thrive عن طريق انه تنظر له ايش قد عمره، مثلا يقول لك 6 سنوات، بس من تشوفه راح يكون يعني شكله مال 1 سنتين. تمام، اوكي، كذلك تشيك فور ديجيتال كلوبينج، شوف الكلوبينج، اوكي، والكلوبينج اللي يصير مثلا بالفايبروسس. تمام، بالفايبروسس. زين، الكلوبينج لها 4 ستيج، اول كلوبينج اول ستيج من الكلوبينج يسمونها increase بالfluctuality of fluctuancy of nail beds، اوكي،
فتحس فد اكو فلكتشوانس، شلون اكو فد تجمع دهون جوا كتله دهنيه، فبنتجها من طرف للطرف، تمام. تحس فد اكو شيء يلعب بين اصابعك، تمام. بالاكزامينشن لازم تركزون عليها، تمام. ثاني ستيج هي loss of angle، اوكي، loss of angle. ثاني ستيج هي loss of angle. ثالث ستيج لا، زياده وين؟ زياده بالكيرفتشر هنا، شوفوا جاي تزداد بالكيرفتشر، والانجل ايش بيها؟ انفقدت هنا. اخر شيء يصير شنو؟ يصير درومستيك اللي هي ستيج 4، درومستيك ابيرنس، تمام. درومستيك ابيرنس. نجي هنا اللي هي الكومن اتيولوجيز اوف كرونيك كاف. اذا واحد عمره اقل من 5 سنوات، لو اكبر من 5 سنوات. اقل من 5 سنوات فتركز على انفكشن، على الجيرد، خاصه انه الايزوفيجال سفينكتر مالته ممكن يكون شنو؟ يكون بعده immature، تمام. congenital malformation والازمه، اوكي، مثلا باسل سموكينج عندهم، او foreign body inhalation، تمام. foreign body inhalation اللي هي غالبا تكون شنو؟ تكون excessive الكاف مالته واكيوت. واذا كان عمره اكثر من 5 سنوات اركز على الازمه، ابحث عن الانفكشن، اشوف النيزل مال دريب، اوكي، اشوف بروتكتد بكتيريال، مثلا اذا اكو بكتيريال انفكشن، اكو برونكايتس، تمام. باسيف سموكينج، برونكيكتسس اند سايكوجينيك كاف اللي هو تعتبر سعال نفسي، زين، تمام. هاي هنا طفره ما في شيء. اذا هسه راح ناخذن اول شيء، اول نوع من الكاف اللي هي frequent and persistent cough. يقول لك if your child is coughing frequently more than every 5 minutes، اكثر من 5 دقائق لساعتين، هنا غالبا انت ايش راح تسوي؟ راح تتصل بين بالفاميلي فيزيشن. يقول لك ثمن العوائل اوكي، الام مثلا او الاب اذا شاف الطفل مالته انه يقح والقحه مالته تستمر اكثر من 5 دقائق مثلا، اوكي، لمده ساعتين، هنا لازم يتصل على من؟ على الفاميلي فيزيشن، زين. الكاف يقول لك could be caused by irritation، يعني من الميوكس، تهيج من الميوكس، تمام، او اللي يكون يعني للثروت، او قد يكون breathing troubles، مثلا يعني problems او issues، تمام، بال respiratory system، زين. يقول لك frequent and persistent cough could also be sign of asthma، اوكي. مرات نستخدم نبيولايزر، اوكي، يكون له بنفيتس عليهم، تمام. دول اللي frequent and persistent cough. فشنو نستفاد؟ يقول لك انه اول نوع هو persistent and frequent cough. الاب اذا شاف ابنه يقح اكثر من 5 دقائق، اوكي، لمده ساعتين، لازم يتصل بالفاميلي فيزيشن، ويقول لك انه الكاف هاي ممكن تكون irritation، تمام، من الميوكس اللي يكون موجود بالثروت، او قد يكون فد اكو breathing issues، اوكي، فد اكو مشاكل، اوكي، مشاكل بالريسبيراتوري يعني سيستم. يقول لك مرات انه يقول لك الفريكوينت والبيرسيستنت كاف قد يكون ساين من الاسمه، تمام، راح حكيناها، زين. لذلك انه مرات نعطيهم نبيلازر ايش فيهم؟ يستفادون بنفيتس، اوكي، كبريثنج تريتمنت، تمام. ثاني كاف اللي هي شورت فاست كاف اللي هي الووبينج، تمام، اللي هي تصير وين؟ بالبيرتوسز، اوكي. هاي بيرتوسز اللي هي بكتيريال انفكشن، اوكي، تصير باي ايج، اي عمر ممكن تصير به، لكن تكون مور سيريس للاطفال اللي عمرهم ايش قد؟ اقل من سنه واحده، مور سيريس للاطفال اللي يكون عمرهم اقل من سنه واحده. فهاي البرتوسيس شنو تتميز؟ تتميز انه القحه مالتها تكون شنو؟ تكون فاست، سريعه، تمام. القحه مالتها شو تكون فاست، سريعه، وياها فد ساوند يسمونه ووب ساوند. فانتم طلعوا مقطع فيديو، اوكي، اللي هو مثلا هنا موجود، شوفوا يعني الصوت مال الووب اللي عنده، اوكي، شوفوا نوع القحه، اوكي، زين. فيقول لك انه القحه مالته مال البرتوسيس راح تكون فاست، اوكي، وبها صوت اللي هو يسمونه ووب ساوند، تمام، ووب ساوند. يقول لك بات انفانت، يعني بعض الانفانت اللي عندهم بيرتوسيس يعني مو شرط انه يكون عندهم كاف، يعني يقول لك do not always انه عندهم كاف، تمام. ممكن يتبدل هاي الكاف بابنيه، تمام، ابنيه وساينوسيس. ممكن الطفل يجيك بدال الكاف يجي عنده ابنيه
ممكن يجي عنده شنو سينوسس اللي هو السكين مالته يكون بلو. تمام زين. the best way to prevent whooping يعني افضل طريقه عن نمنع الووبينج كاف، نمنع البرتوسس، هو شنو هو اللقاح. اوكي اللي هو غالبا يجي بشكل DTAB اللي هو ديفتيريا تيتانوس البرتوسس. اوكي تيتانوس برتوسس، لان ثلاث لقاحات ياخذونها غالبا ياخذون قبل عمر الشهرين. تمام. بينما الادلت يقدرون ياخذون شنو، ياخذون بوسترز اللي هي المعززه. تمام بوسترز اللي هي T capital DAB small. تمام especially بالبريجننت وومن او اللي عندها شنو young children. تمام فهذا يعني احسن حل انه نمنع به البرتوسس هو الفاكسين. تمام نمنع به البرتوسس او الووبينج كاف هو شنو هو الفاكسين. زين شلون نمنعه؟ عن طريق اللقاح. اللقاح راح يضمن DTAB اللي هو تيتانوس بيرتوسس، تيتانوس دفتيريا تيتانوس and a cellular pertussis. a cellular هاي A تعني a cellular pertussis. تمام شو وقت نعطيه؟ قبل عمر الشهرين للطفل، بينما الادلت يقدرون ياخذون شنو، ياخذون بوسترز. اوكي ياخذون شنو، ياخذون بوسترز. زين نجي لي بروتكتيف كاف. بروتكتيف كاف يعني يقصد بها الويت كاف. شنو الويت كاف؟ يعني بها شنو، بها بلغم، بها سبيوتم. تمام زين هاي الكاف when I bring up mucus اوكي تصير على هي قلنا ريفلكس على مطلع شنو الميوكس. زين produced by respiratory tract. You can actually hear the fluid okay moving in the airway. خاصة إذا شايفين إذا طفل عندكم إجح اوكي فعنده التهابات، عنده ميوكس، عنده يعني سبيوتا، من تقعد يم وقح تحس فد اكو شلون خرخشه، فد يعني البلغم جاي يتحرك. تمام فممكن تسمعها بدون سماعه، ممكن لا تخلي الستيثوسكوب مالتك الديافرام مالت الستيثوسكوب تخليها على التراكيا، ممكن تسمع الموفينج مالت الفلويد او مال الميوكس. تمام زين الدكتور غالبا يقول لك انه راح ينصحون بمن راح ينصحون بالدراجز بحالة شنو، بحالة إذا كان بحالة ياخذ شنو، ياخذ الستيبتوسبرس ذا كاف يعني ميديكيشن يقصد به من الطفل كان not get adequate rest يعني ما يقدر ياخذ راحة كاملة. تمام زين شو نستخدم؟ مثلا نستخدم ميوكوليتيك دراجز بس ما نستخدم انتي توسيف دراجز مثل الانتي هيستامين. ليش؟ لان ذني ممكن يسوون شنو، يسوون تيكيكارديا. اوكي ممكن يسوي تيكيكارديا، ممكن يسوي كونفولشن. تمام خليها ببالكم هاي الدراجز اللي هي انتي توسيف دراجز اوكي اللي هي مثلا انتي هيستامين غالبا ما يستخدم بالطفل اللي عمره اقل من شهرين او اقل من سنتين، عفوا اقل من سنتين. ليش؟ لان هاي ممكن تؤدي الى تيكيكارديا يصير عنده وكونفولشن. اوكي ينشمر الطفل. زين يقول غالبا تكون لود ويت كاف ساين انما ساين تو كونسيرن ريكواير تريتمنت. زين السبيوتم اذا كان جرين او يلو فغالبا هذا راح يكون شنو بكتيريا انفكشن، بينما اذا كان كلرلس ما بيلون فغالبا يكون فايرال انفكشن. فيقول لك الطفل اذا كان عنده persistent green او yellow mucus with coughing sneezing blowing of nose اللي هو مخاطط عن الانف اوكي فغالبا يمكن انه يكون التشايلد عنده شنو، عنده ساينس انفكشن. تمام خاصه اذا عنده ممكن هيديك. زين انتيبيوتيك او allergy medication قد تكون necessary حال شنو اكو انفكشن اللي هو بكتيريال. اوكي بكتيريال انفكشن. زين ممكن يؤدي الى نيمونيا. النيمونيا قد تصير بكتيريال نيمونيا، قد تكون فيرال نيمونيا. تمام فيمتى اشوف النيمونيا ممكن يكون الطفل عنده لود اوكي ويت كاف يعني بيها بلغم ويت ولود عاليه وتكون والبريثنج يكون فاستر يعني تكبنيه. اوكي تكبنيه. طبعا هاي راح تاخذونها بالريسبيراتوري ميديسنز اوكي تاخذون بها تفاصيل اكثر عن النيمونيا. راح يكون تكبنيه، راح يكون تيكيكارديا، ممكن يكون عنده فيبر عاليه وعنده كاف تكون ويت او لود، ممكن حتى يصير عنده هيموبتسيس. تمام ممكن. زين
فاذا كان بكتيريا نيمونيا هاي خير على خير اعطي شنو؟ اعطي انتيبايوتيك. تمام؟ اذا كان بكتيريا نيمونيا خير على خير فاعطي شنو؟ اعطي انتيبايوتيك. بينما اذا كان فايرال نيمونيا تمام الناس شو اسوي؟ اخلي يعني الديزيز ياخذ الكورس مالته. شو اسوي بس كونسرفتيف مانجمنت او سبورتيف مانجمنت. فعنده مثلا عنده مثلا فيبر اعطي انتي بايوتيك اوكي اللي هو للحراره مثلا باراستول. تمام؟ عنده مثلا شنو الكاف ممكن اعطي انتي ميوكوليت او اعطي ميوكوليتيك اوكي ادراك. فيكون شنو يكون سبورتيف. ديهايدريشن اعطي هايدريشن اعطي فلويد. تمام؟ زين. نجي هسه نعمل الدراي نايت تايم كف. يعني الكف اللي تكون جافه وتصير وين؟ تصير بالليل. فيقول لك هاي غالبا الكف تكون شلون؟ تكون annoying on and off تجي وتروح. تمام؟ وتكون worse وين؟ بالنايت. غالبا هاي indicate من الازمه mostly indicate for asthma. تمام؟ فعلى الاهل شو يسوون؟ يتصلون بالفاميلي physician. call the family physician. زين. It is possible your child may have asthma اللي هي chronic condition بحيث الايروي تكون narrow وانفلامد. اوكي ممكن يصير بها ميوكس ممكن. تمام؟ ممكن يصير بها ميوكس. زين. نجي هسه نعمل الباركينج كاف. شايفين يعني الكلب الصغيرون اللي يسمونه احنا نسميه بالعراق الجرو. شايفين الصوت مالته؟ اوكي تقريبا الباركينج كاف هو نفسه. اوكي يشبه السمول دوغ باركينج. اوكي واللي تكون ساين اوف كروب. شنو كروب؟ اللي هو يسمونه الخانوق. تمام؟ الخانوق. زين. او يشبه السيال اللي هي الثقمه. تمام؟ اللي هو upper respiratory شنو upper airway infection او upper respiratory tract infection اللي هو شو يسمونه الكروب. تمام؟ الكروب. فهاي الانس غالبا تكون موست كومن وين؟ بالتشادرين اللي عمرهم اقل من 8 سنوات وتكون ورسن يمتى at night. ورسن at night هو MCQ. تمام؟ انتبهوا عليهم. اوكي فالباركينج كاف الباركينج هي عباره عن ساين المن للكرو. تمام؟ ساين للكرو. زين. فالchildren may wake during night with barking cough or loud whistling اللي هو صفير عالي. اوكي من ياخذ شنو؟ من ياخذ بريث. يعني عكس الويزنج اللي يصير بالازمه اللي يصير خلال الاكسبيريشن. بين هنا خلال البريث ان يعني بالانسبيريشن. اوكي اللي هو يسمونه شنو؟ يسمونه سترايدر. عندنا فرق بين السترايدر بين الويزنج. السترايدر يصير بالاكسبيريشن. اوكي بين عفوا السترايدر يصير بالانسبيريشن يعني بالبيرث ان بالشهيق. اوكي بينما الويزنج يصير بالاكسبيريشن اللي هو بالزفير. تمام؟ زين. فاكو شغله يقول لك اذا هذا طبعا هذا سوون يقول لك انه سكيري للكيدز والبارنت but they do not always warrant trip to emergency room. يعني مو دائما لازم يجيبون على emergency. شلون؟ يقول لك ينصح ان الام اوكي من تشوف طفلها قاعد بالليل ويك اب. تمام؟ وعنده باركينج كاف شو تسوي؟ تاخذه للباثروم وتورن اون هوت ووتر وتخليه بالشاور المده تقعد مده 15 دقيقه. تمام؟ 15 دقيقه على مدار البخار مال المي يخفف القحه عنده. اذا ريليف الكاف والسترايدر اذا كانت ريليف اوكي فهي ترجع للنوم عادي. تمام؟ ترجع لنومتها. بينما if does not help لا راح ياخذون راح ياخذون الامرجنسي روم. تمام؟ الامرجنسي روم. زين. نجي هسه للويزنج كاف. تمام؟ الويزنج كاف يقول لك البيبل often confuse يعني يخلط بين الساوند اللي يكون نتيجه البريثينج نتيجه الويز. اوكي اللي هو صدق ويز خلال البريثينج مالتهم او خلال يعني اكسبيريشن. اوكي والكونجستد اللي هو خشم يكون شنو؟ مسدود. مثلا طفل صار عنده انفلونزا انفكشن وصار عنده مثلا كونجستشن ممكن خلال انه من ينام او انت قاعد يمه اصلا ممكن تسمع صوت صفير. تمام؟ صفير ويز. تمام؟ بس هذا مو يعني الويزنج اللي احنا نقصده بالاسمه مثلا. تمام؟ الويزنج راح يكون high pitch whistling sound when breathing out. تمام؟ when breathing out.
زين. يمتى انه تشوف الدكتور الكف اللي يكون بالتشايلد، يعني يمتى الاهل ياخذون التشايلد للدكتور؟ يقول لك وين الوقت؟ غالبا انه البارنتس يعني اولياء الامور راح يتعلمون يمتى ياخذون الطفل من للدكتور. زين. if you're still uncomfortable، يعني اذا بعد ما متاكد ما مرتاح، تقدر تتصل بالدكتور مالتك. او اذا كان not sure your gut is right، يعني الحدث مالته انه او مثلا الاعتقاد مالته ما متاكد من عنده، راح يراجع شنو هاي القائمه. شنو القائمه تقول؟ قائمه تقول اول شيء اذا كان فيبر، اذا كان الطفل عنده فيبر اكثر من 38 او 38، للطفل اقل من شهرين، او فيبر يكون 102 تمام فهرنهايت، فهنا لازم يجيبونه لمن؟ يجيبونه للدكتور. اذا كان عنده بلو ليبس يقصد بها سينوسيس، تمام. اذا عنده اكسسيف كرونكنس، اوكي، اللي هي عصبيه، اوكي. واذا كان عنده سليبنس ما يقدر ينام، او لوبرد بريثنج، يعني مشاكل بالبريثنج مثلا، تمام. او يفقد الابيتايت مالته، او يكون دائما عطشان ديهايدريشن، او persistent air pain او headache، او worsening health in general، او decrease وين بالكونشيوس، مثلا يصير عنده فيت او convulsion. هنا لازم ياخذون الدكتور. اذا يمتى ياخذون الدكتور؟ اول شغله اذا كان عنده فيبر 38 تمام وعمره اقل من شهرين، او عنده فيبر 102 فهرنهايت، اوكي، هنا راح ياخذونه اما للدكتور هميا. اذا كان عنده سينوسيس يقصد بها بلو ليبس، تمام. اكسسيف كرونكنس اذا كلش عصبي صار، اوكي، وسليبنس ما يقدر ينام مثلا، او عنده لابورد بريثنج، تمام. لابورد بريثنج يعني مشاكل بالتنفس عنده، تمام. مثلا عنده ويزنج او فاست بريثنج او شورتنس بالبريث، تمام. فاست ويزنج او شورتنس بالبريث، تمام. لوس اوف ابيتايت او ثيرست، او يكون دائما عطشان وعنده ديهايدريشن، تمام. او عنده persistent air pain او severe headache او worsening health in general، او decrease when بالconscious، تمام. وطلع عليهن بس الافضل انه تحفظوهن، ممكن تجيكم مسكيات ثانيه. زين. يقول لك avoid cough medicine. استنى نحكي ليش. غالبا يقول لك الاو تي سي اللي هي over the counter cold medicines، اوكي، avoided من للبيشنت او للشايلد اللي عمره اقل من سنتين، تمام، اقل من سنتين. وحتى الانتيتوسيس اللي هي ديكونجستد او انتي هيستامين ذني هم افويدد. ليش؟ لان راح يزيد الهارت ريت مثل ما قلنا، ويسوون بالاخير كونفولشن. شو يسوون كونفولشن. زين. فذني ريد فلاج، ذني ممكن يجي لكم عليكم، يعني يجي لكم مسكوات عليهم. شنو الريد فلاجز المن للكاف؟ اول شيء اذا كان اكو سينوسيس او هايبوكسيا، اذا كان اكو سترايدر اللي هو ويزنج بس خلال الانسبيريشن خلال الشهيق، ريسبيراتوري ديستريس، تمام، مثلا صار عنده تكيكارديا، تكبنيه، او مثلا انه صار عنده ابنيه، اوكي. توكسيك ابيرنس، اوكي، شوف الطفل صار مثلا يعني حيل خامل وضعيف، اوكي، وديهايدريشن. abnormal lung examination، اوكي. فذني الريد فلاج ايش قد 5 لازم تحفظوهن. هي اول شيء مثلا سينوسيس، اوكي، سينوسيس، توكسيك ابيرنس، سترايدر، respiratory distress، اوكي، وابنورمال lung examination. اذا هن 5، تمام، 5. اول شيء ممكن يصير عنده سينوسيس ازرقاء او هايبوكسيا، تمام. ثاني شيء ممكن يصير عنده سترايدر، وهاي ريد فلاج اللي هي ويزنج خلال الانسبيريشن. زين. ممكن يصير عنده توكسيك ابيرنس، اوكي، توكسيك ابيرنس. ممكن يصير عنده شنو؟ ممكن يصير عنده abnormal lung examination، تمام. ممكن اخر شيء هي respiratory distress، تمام، respiratory distress. زين.
نجي في الانفستيجيشن. تختلف الانفستيجيشن اذا كانت الحاله اكيوت او اذا كانت الحاله كرونيك. غالبا بالاكيوت ما يحتاج انفستيجيشن الا فد اكو ساين معينه او فد حاله معينه يحتاج بها انفستيجيشن. فيقول لك majority of acute cough attack بالchildren هي غالبا تكون viral او post viral upper respiratory tract infection. غالبا تكون شنو؟ غالبا تكون viral. هاي الاكيوت غالبا تكون viral. اوكي وما تحتاج further investigation. لكن الchest radiograph considered يمتى اذا اكو ساين مال lower respiratory tract involvement. اذا اكو ساين مال lower respiratory tract involvement اوكي نسوي اكس راي اللي هي chest radiograph. شنو هنا الساين؟ مثلا عندك progressive nature of cough تمام، او صار عندك hemoptysis، او مثلا صار features مال undiagnosed chronic respiratory disorder. فد مرض هو chronic respiratory disorder ظهرت الفيتشر مالته على هذا الطفل، فانت لازم تسوي شنو؟ chest radiograph اللي هي الاكس راي. اذا الطفل كان inhaled foreign body، اذا كان الطفل فد بالع foreign body وطاب للمجرى التنفسي، فانا راح اسوي urgent bronchoscopy. زين. اما بالكرونيك كاف غالبا دائما بالكرونيك كاف اول ما اسوي انفستيجيشن اسوي شغلتين اللي هي chest radiograph و lung function test. تمام. باقي الانفستيجيشن حسب الحاله مالتك based on clinical presentation of chest. اوكي. feeding swallowing assessment for aspiration like that. immune work علما للimmune deficiency child. sweet chloride test تمام اللي هي for cystic fibrosis. CT scan علما للبرونكيكتسز. طبعا هاي جت عليها MCQ السنه هاي تمام بالفاينل. زين. برونكوسكوبي علما برونكوسكوبي او برونكو اليفيولار ليفاج علما للانهيلد فورين بودي. جاب الام سي كيو، جاب لنا اياها هذني كلهن تمام، جاب لنا 5 من عندهن. واحده من عندهن كاتب انه السي تي علما للبرونكايتس. اوكي، فهو قال رايد الخطا، فهي هاي سي تي للبرونكايتس. هو الصح انه السي تي سكان علما نستخدم للبرونكيكتسس وليس للبرونكايتس. تمام، ليس للبرونكايتس. زين. الويت كاف شو راح تاخذ معته؟ راح تاخذ السيبيوتم وتسوي له كابتشر سنسيتيفيتي على ما تعرف شنو البكتيريا انفكشن. اوكي، وتعرف شنو الانتيبايوتيك اللي ممكن يشتغل عليها. تمام. الرجي تيستينج اذا كان عنده اتوبيك، اذا كان عنده متحسس خاصه بالاسمه اوكي، او بالالرجي اللي يتحسس من فشغلات معينه يعني بالاستنشاق، ممكن يسوي له سكين بريكس ريست سبيسيفيك تيستينج اللي هي هاي هنا بالصوره. تمام. زين. اذا يقول لك شنو، يقول لك اكو ثيرابيوتيك ترايل في التجربه العلاجيه مال الاسمه، ممكن يستخدمونها اما على الاطفال يعني اوكي، ممكن يعطونها للاطفال لكن يستمر 6 إلى 8 اسابيع ويقطعونها. اوكي، ستوبت. زين. هذا اذا طلعوا عليه طلعوا، هو احنا غالبا شرحناه بس ما بي شيء، هذا هم بس الطلاع. زين. الجنرال كونسبتس اكو مفاهيم عامه، فيقول لك انه الايدنتيفاي لازم اول شيء تعرف الاندرلاين كوز مال الكف بالتشايلد. ثاني شيء الاتيولوجي is related to upper respiratory tract infection okay and require only supportive measures اللي هي antibiotic, good hydration, saline washes. غالبا يصير بالفيرال جماعه الفيرال انفكشن اوكي، اللي ما نقدر نسوي شيء مثلا غالبا يكون supportive management اللي هو antibiotic و good hydration و saline washes. زين. يقول لك over the counter antitussives histamine decongestant حكينا عليه استونا، قلنا ذني avoided للchildren خاصة اللي عمره أقل من 2 سنين. ليش؟ لأنه ممكن يسوي لي tachycardia، ممكن يسوي لي convulsion. زين. intranasal steroid ذني أنت تستخدمها للبيشنت اللي صار عنده اتوبي، صار عنده allergy أوكي، اللي هي allergic rhinitis خاصة وين بالبولين سيزون اوكي، يعني هذا الموسم مال حبوب اللقاح
تمام. فشوف يعني هواي ناس يتحسسون من انه عنده الرجيك راينايتس، تقدر نستخدم شنو انترانيزل ستيرويد، اوكي، مثل الديكساميثازون اللي هم يسمونه ديكادرون او ديكسن. زين، يقول لك برونكو دايلاتر اذا بيشنت نون اسماتيك هو يكون نوت افكتيف، والانتيبايوتيك هم نوت افكتيف، اوكي، بالبيشنت اللي عنده خاصه فيرال ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. اوكي زين، البيشنت اللي عنده بيرتوسيس، اوكي، اللي قلنا هسه عنده ووبينج كاف، شلون نستخدم وياهم؟ راح نستخدم وياهم ازثرومايسين اسبوعين، اوكي، 14 يوم هو الكورس مالت هذا، يعطونا مره واحده غالبا، مره واحده قبل الاكل نص ساعه، مره واحده باليوم قبل الاكل نص ساعه، هذا غالبا هذا اللي اعرفه. اوكي زين، هاي هنا أنا ما بيها شيء، هاي امريكا ما بيها شيء. زين، foreign body inhalation should always considered in children اللي عنده chronic cough. فتحكي لكم سالفة عليها. أنا يعني أختي، أوكي، من كانت طفلة، فمرت يعني فترة كان عندها chronic cough صراحة، يعني تقح هواي. زين، وكانت عندها ريحة يعني حيل قوية، ريحة يعني ريحة مال زفرة. ما كنا نعرف شنو السالفة، فآخر شيء يعني سووا لها عملية، اوكي، عرفوا انه اكو فورن بادي بالتريكيا مالتها، اوكي، وطلعوه، طلع الفورن بادي شنو هو؟ نص ألف، يعني 1000 دينار نص، ما ادري شلون يعني داخل. فيقول لك انه الكرونيك كاف لازم تسوي كونسيدر ان للفورن بادي انهاليشن يعني بالكرونيك كاف، تمام، خلوها ببالكم هاي. زين، خاصة إذا عنده هيستوري مال تشوكينج مال غص. زين، يقول لك protracted أو persistent bacterial bronchitis has been recently defined as a common cause of chronic infection with children and is defined as a chronic wet cough with positive bronchoalveolar leakage. يقول لك إنه البكتيريا برونكايتس حاليا يعتبر من ال common cause إنه الكرونيك كاف بالchildren بالأطفال، تمام. والكرونيك كاف مالته يكون ويت يعني بيسبوتم، وبوزيتيف برونكوالفيولار ليفاج، اوكي، يكون قد يكون ستريبتوكوكاس نيمونيا، قد يكون هيموفيلوس انفلونزا، قد يكون موركزيلا، اوكي، كاتراليس. ريزولف وشنو with antibiotic. زين، other possible diagnosis هي أزمة، لازم تسوي شنو؟ لازم تسوي exclude. اوكي، يقول لك for this children trial prolonged antibiotic اللي هو augmentin اللي هو amoxicillin وكلابولينيت augmentin لمدة أسبوعين. زين، فالdiagnostic trial of asthma غالبا يكون شنو؟ inhaled corticosteroid. okay, can be considered both reasons chronic cough cases. زين، فغالبا ابو الاسمه غالبا يستخدمون شنو؟ الستيرويد. فاذا يعني حتى بالميديسين مال الريسبيراتوري انه واحده من الطرق العلاجيه انه يعطونا برونكودايليتر اللي هو ممكن ستيرويد. فاذا شافوا انه الاكسبيراتوري فوليوم، اوكي، فاكشن اكسبيراتوري فوليوم زاد ورا الكورتيكوستيرويد، تمام، فيشخصون هذا ازمه. زين، هاي الباقي يعني تقريبا ما بشيء. ذني يمتى تحول الطفل للسب سبيشاليتيز، اوكي، ذني حفظ ابا عن جد، اوكي، يعني بصمه حفظهن. زين، نرجع للكيس اللي خليناه بالبدايه. الكيس اللي خليناه بالبدايه اللي هو هذا الكيس اللي احنا شفنا بالاكزامينيشن، هو التمبرتشر قد 39 تكبنيه، يعني ريسبيراتوري 32 والتشست اكزامينيشن شافوا ديكريز بالاير انتري وديفيوز برونكاي. انت ما دام شفت عنده تكبنيه، اوكي، وديكريز بالاير انتري، فاتوقع انه هاي ممكن تكون شنو؟ نيمونيا، اوكي، ممكن تكون نيمونيا. فانت تسوي شنو؟ تسوي تشست، شنو تشست اكس راي، شلون صارت اكس راي، تمام، جست اكس راي على ما تعرف اذا اكو نيمونيا او لا. وهنا خلصنا الكف.
بالتوفيق ان شاء الله.